أمهات رفقاتنا اللي كنت اتصل فيكم بكل عيد أم لحتى عايدكم بعيد الأم، أمهات رفقاتنا اللي استشهدوا بحربهم مع أعداء الله، كل عام وانتم بألف خير. أم كل شهيد من شهداء الجيش العربي السوري الحقيقي اللي كان عم يحارب الإرهاب، بدي أقول لك ارفعي راسك يا أمي، ارفعي راسك يا أمي، الله بيعرف كل شيء. نحن كلياتنا كنا عم نقاتل الظلام والظلامين لينتصر الحق، وانتصرنا بالحرب. نحن انتصرنا بالحرب يا أمي، بس إسرائيل وترامب سلموهم السلطة. بدي عايد أخت كل شهيد خسرت خيها، بدي عايد معلمة كل شهيد، بدي عايد أم كل معتقل بسجون أعداء الله الجولاني، وبدي أقول إن شاء الله بتشوفي ابنك بأقرب وقت يا أمي. بدي عايد زوجة كل معتقل مغيب وقلها الله يفك أسر زوجك. بدي عايد أم كل شاب اضطر يترك سوريا بسبب سلطة الإرهاب، سلطة الإجرام. بدي عايد الأمهات المفجوعات بمجازر آذار، مصيبتنا كبيرة. وآخر شيء بدي عايد أمي، وكل عام وكل أمهاتنا بألف خير. يتبع.